السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا أعزائي الطلبة، معكم أستاذ عبد العظيم مدرس مادة الأحياء. في هذه المحاضرة سنتعرف على الطيور أو المعروفة ب aves باللاتينية أو aves بالإنجليزية أو كذلك بالبيردز. طبعا كما أخذنا أو كما تعرفنا في المحاضرات السابقة على الصفوف أو الأنواع الخاصة بمجموعة الفقريات من الأسماك العظمية، الأسماك الغضروفية والبرمائيات والزواحف، نصل في هذه المحاضرة إلى الطيور. هناك بعض المعلومات المهمة جدا. على سبيل المثال يشير السجل الأحفوري وكذلك بعض أبحاث الهندسة الوراثية المتطورة والمعاصرة التي تتمحور حول التطور العكسي أن الطيور هي آخر الديناصورات الباقية، وتحديدا هي آخر الديناصورات الطيرية أو الطائرة. يعني نظرا لكونها تطورت، هذا الكلام وفق رأي العلماء، كونها تطورت هذه الحيوانات من ديناصورات مريشة تنتمي لمجموعة الثيرويودات سحلية الورك. هذا ما نطقت به بعض المعلومات الخاصة حول صف أو صنف الطيور. Class aves or birds in English. There are over 8,000 species of birds which vary in sizes, shape and colors. يعني هنالك 8,000 نوع من أنواع الطيور، وهذه الأنواع تتباين في size الأحجام، shape الأشكال وكذلك الألوان. Because they can fly, distribution of birds is wider than other terrestrial vertebrates. بكل تأكيد بسبب امتلاك هذه الكائنات أو هذه الحيوانات القدرة على الطيران، فإن توزيعها سيكون أوسع وأكثر من انتشار بقية الحيوانات البرية، بالتحديد الفقاريات. Birds show great diversity. بكل تأكيد الطيور ستظهر تمايز كبير جدا واختلافات كثيرة جدا. The bill, foot, wing and tail are highly variable and adaptable organs. بكل تأكيد هذه الطيور ستمتلك أعضاء كثيرة جدا. هذه الأعضاء هي عبارة عن أعضاء متكيفة أو أعضاء متباينة وتختلف فيما بينها البين، وهي مهيئة للقيام بوظائف معينة لهذه الكائنات. مثل عندنا bill، حوض، foot، wing الأجنحة وكذلك الذنب. The bird body is remarkably covered with feathers. بالطبع الشيء الذي سيكسو أجسام هذه الكائنات هو الفيذرز، اللي هو الريش. feathers provide. ما هي وظيفة الفيذرز بشكل عام، وما هي وظيفة الريش؟ وظيفة الريش provide insulation and prevent water loss and function in flight. بكل تأكيد للريش وظائف مهمة جدا تتمثل بعمله كعازل أو غطاء عازل للحيوان من المؤثرات الخارجية بكل تأكيد، and prevent water loss وكذلك يحمي الحيوان من خسارة الماء، and function in flight وكذلك يلعب دور وظيفي في عملية الطيران أو طيران الكائن الحي هذا. Their interior extremities are wings which function in flight. بكل تأكيد الأطراف الأمامية ستكون هي الأجنحة والتي ستلعب دور كبير في عملية الطيران. A rib cage protects internal organs. بكل تأكيد القفص الصدري سيكون الذي يكون ضمن جسم هذا الكائن سيحمي الأعضاء الداخلية. Birds are warm-blooded. They maintain a constant body temperature as results from or of metabolic heat. Birds have no sweat glands and cannot cool the body by perspiring. بكل تأكيد الطيور هي من الكائنات ذوات دم الحار، يعني أجسامها تمتلك درجة حرارة ثابتة. They maintain a constant body temperature as a result of metabolic heat. بكل تأكيد هنالك نوعين أو طريقين
لأجل الحفاظ على درجة حرارة الجسم، وهذه درجة حرارة الجسم تكون ناتجة عن الميتابوليك هيت أو الميتابوليزم activities، وكذلك عن طريق البلاد بريفرينج، يعني عن طريق أما العمليات الرياضية أو عن طريق ضخ الدم أو تدفق الدم. هذان هما المصدران الأساسيان التي يلجأ لهما الحيوان حتى يحدد أو maintain أو يحافظ على a constant body temperature لدرجة حرارة ثابتة. And the birds have no sweat glands، وكذلك هذه الطيور لا تحتوي على غدد تعرق، ولذلك لن تستعمل أو لن تلجأ لطريقة التعرق لأجل تبريد الجسم، لأنها لا تحتوي بكل بساطة على غدد عرقية أو غدد تعرق. Development and reproduction is similar to that of reptiles. بكل تأكيد عملية التكاثر ستكون مشابهة لزواحف. Eyelids are movable. There are upper, lower and inner eyelids. بكل تأكيد الطيور ستمتلك عيونها 3 أنواع من الجفون: جفن علوي، جفن سفلي، وجفن داخلي، أي تمتلك 3 جفون. Respiratory system، جهاز التنفس الخاص بالطيور. Birds need high amounts of energy to fly. بكل تأكيد بسبب قدرة هذه الطيور على الطيران، فعملية الطيران نفسها هي عملية مجهدة وتحتاج لكمية كبيرة من الطاقة. Where do birds get this energy؟ من أين راح تتحصل الطيور على هذه الطاقة؟ They have a very complex system to take in oxygen and transport it to their cells. بكل تأكيد امتلاكها لقدرة الطيران يحتم عليها امتلاك نظام معقد لأجل توفير الطاقة اللازمة لعمل هذا النظام الخاص بالطيران. They have a very complex system، يعني تمتلك نظام معقد to take in oxygen الذي سيتيح لها أخذ أو الحصول على الأكسجين and transport it ونقله to their cells إلى خلاياها. Birds have lungs and a series of air sacs throughout their body for breathing. بكل تأكيد أعضاء أو أجزاء الجهاز التنفسي بالنسبة للطيور ستتمثل بالرئات، وكذلك سلسلة من الأكياس الهوائية throughout their body for breathing، والتي تنتشر داخل جسدها internal داخليا، وذلك لأجل القيام بعملية التنفس. These sacs cause much of the body cavity to be filled with air. بكل تأكيد هذه الأكياس الهوائية ستساعد على ضخ أو مد جسم هذه الكائنات بكميات كبيرة من الهواء عن طريق امتلائها بالهواء داخل الغلاف الداخلي لهذه الحيوانات، فهي تساهم في ضخ كميات كبيرة من الأكسجين لخلايا الجسم. Air enters. الآن نشرح من أين أو ما هي بداية عملية التنفس، من أين يدخل الهواء وإلى أين ينتشر. Air enters the respiratory system through the nostrils and flows into the lungs and then to the air sacs. عندنا الهواء سيدخل إلى الجهاز التنفسي، وبكل تأكيد سيكون عن طريق فتحات الأنف أو الخشم and flows into the lungs، وبعد ذلك ينتشر إلى الرئات أو ينتقل إلى الرئات and then to the air sacs، وبعد ذلك ينتقل إلى الأكياس الهوائية. Air sacs increase the oxygen storage capacity of birds. بكل تأكيد الأكياس الهوائية ستزيد من مخزون الأكسجين الداخلي للطيور. The oxygen taken by the lungs passes to the blood and is carried to the body cells. بكل تأكيد بعد وصول الأكسجين إلى الرئات، the oxygen taken by the lungs سيتم تمرير هذا الأكسجين إلى الدم، والدم سيتكفل بنقله إلى بقية خلايا الجسم. بالنسبة لعملية الريسبيريشن الخاص بالبيرز تتمثل بشيئين هامين في عملية التنفس والتي هي الأولى. 1. في هذه العملية air sacs fill، ستكون الأكياس الهوائية ممتلئة، واللونج ستكون مقارنة بالأكياس الهوائية ستكون فارغة نوعا ما، وذلك لأن
الهواء يدخل بشكل بدائي في عملية التنفس عن طريق فتحات الأنف، ثم عن طريق القصبات الهوائية والقصبة الهوائية يمر إلى الرئات، وبعد ذلك ينتشر إلى الأكياس الهوائية. في عملية، وهذا هو موقع الأكياس الهوائية الانتيريور الأمامية وكذلك البوستيريور الخلفية. في عملية الإكسهاليشن أو عملية الزفير اللي هي رقم 2، هنا يحدث العكس. air sacs الأكياس الهوائية empty ستفرغ من الهواء، والlungs الرئات ستمتلئ بالهواء، وذلك لأجل دفع الكميات الهواء الغير لازم وكذلك غير حاوي على الأكسجين إلى الخارج. هذا في عملية الإكسهاليشن، عملية الزفير. بكل تأكيد الرئات ستمتلك أنواع أو شيء ما يشابه الحويصلات الهوائية، لأن الطيور لا تمتلك حويصلات هوائية وإنما تمتلك بارابرونكاي، يعني عبارة عن الشيء المماثل أو المقابل لما يوجد في بقية الفقريات. تمتلك الطيور هذه التراكيب البارابرونكاي التي تربط الأعضاء الداخلية للرئات فيما بينها على طول أطراف الرئات، وكذلك تساهم في عملية التنفس بشكل كبير. هذا ما يخص الريسبيراتوري سيستم الخاص بالطيور. بعد ذلك عندنا circulatory system. Birds have a 4-chambered heart. بكل تأكيد الطيور هي التي ستحتوي بالنسبة لصنف الطيور الخاص بالتابع للفقريات ستحتوي على قلب ذو 4 مخادع، أذينين وبطينين، ولكن the heart completely separates oxygenated and deoxygenated blood. بكل تأكيد هذا القلب سيكون له القدرة على فصل الدم المؤكسج والدم غير المؤكسج. These two kinds of blood do not mix. ولا يمكن لهذا النوعين من الدم الذي يكون في داخل القلب، الدم المؤكسج والغير المؤكسج، لا يمكن لهما أن يلتقيان أبدا، لا يمكن أن يمتزجان أبدا. فيما يخص الskeletal and muscular system، الجهاز العضلي والهيكلي، هو جهاز الهيكلي بشكل عام. The bones of birds have hollows in their structures. بكل تأكيد العظام الخاصة بهيكل الطيور سيحتوي على تجاويف، وتكون عظام هذه الطيور تكون مجوفة. No other vertebrates have hollow bones. وهذا ما يميز هذا النوع من الفقريات. The hollow spaces are filled with air and makes the bones light. بكل تأكيد ميزة امتلاك عظام هذه الطيور للفراغات أو التجاويف يهيئ لها أو يمكنها من ملئها بالهواء، وهذا ما يجعل العظام أقل وزنا أو أكثر خفة، وهذا ما يساعد في عملية الطيران. Thus the bones of birds are both strong and light. وهذا ما يجعل عظامها في نفس الوقت خفيفة وكذلك قوية كفاية لحمايتها من المؤثرات الخارجية ويساعدها في الطيران. عندنا skeletal system of birds. هذا هو شكل الجهاز الهيكلي للطيور. نستطيع أن نلاحظ الجزء العلوي حيث السكول الجمجمة، وكذلك الفم، فتحات الأنف، كذلك نلاحظ النيك vertebrae، أو كذلك ممكن نسميها cervical vertebrae، يعني الفقرات العنقية. الفقرات العنقية. humerus اللي هو عظم العضد، هو هنا محدد. بعد ذلك عندنا scapula اللي هو عظم الكتف، هنا يلاحظ عظم الكتف. بعد ذلك عندنا coracoid يعرف بعظم الغرابي، يكون في منتصف الصدر في الجزء العلوي. بعد ذلك عندنا الكلافيكل الذي هو عظم الترقوة، نلاحظ هنا. الريبس عندنا الأضلاع القفص الصدري، وكذلك عندنا الكل. الكل عبارة عن امتداد لعظم القفص أو عظم القفص الصدري، عظم القفص بشكل محدد. كذلك يعرف عظم الكل بالكارينا. بعد ذلك عندنا السيتروم يعني عظم القفص أو عظم الصدر. بعد ذلك عندنا تيبيا عظم الساق، هذا هو. وبعد ذلك عندنا تويز اللي هو أرجل أو أقدام الطيور،
خاص بكل القدمين. بعد ذلك عندنا الأنكل، العظم الخاص بالكاحل. فيمور هو العظم الخاص بعظم الفخذ، هذا هو. بعد ذلك عندنا البالفيك جيردل، والذي يعرف بحزام أو الحزام الحوضي، الحزام الحوضي. وأخيرا عندنا أولنا، يعرف بعظم الزند، هذا هو، ويقابله عظم الكعبرة راديوس. وإلى هنا تنتهي محاضرة اليوم. دمتم في أمان الله.